السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير متابعينا الأعزاء. نلتقي معكم على الخير والتقوى ومن العمل ما يرضى سبحانه وتعالى. نحمده ونستعين به ونستهديه ونطلب منه الرحمة والرزق، ونطلب منه أن يقبل أعمالنا وأعمالكم وأن يرحمنا برحمته التي وسعت السماوات والأرض. بند ليت يا أنصاري، بند ما في شغل. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. نعوذ بالله من الغرور، ونعوذ بالله أن يصيبنا العجب أو ندعي العلم أو ندعي الأفضل. نحن نقدم يا جماعة الخير غصار جهدنا في تغطية موسم الصيد بالحضرة طبعا يا جماعة الخير، وإن شاء الله يكون تقديمنا شامل عن كل الكائنات اللي في السيف، وخاصة هذه السمكة المحبوبة المطلوبة، وهذا موسمها الحين، وخاصة في يوم يستوي القمر يا جماعة، يعتدل القمر تستوي أكثر وتزيد أكثر ويستفيد منها الناس أكثر في تخزينها بعد تجفيفها. هذه النيسرة يا جماعة الخير اللي يحرصون عليها كثير من الناس، ما يمر الأسبوع إلا مرة مرتين يأكلونها، لأنها لذيذة جدا ومفيدة وصحية، لأن حجمها الحجم الموسمي ما بالحجم الكبير اللي الأسماك الكبيرة اللي ترسب فيها كثير من المعادن، لكن نقول إن شاء الله توصل المعلومات. طبعا القراقير أيضا فول. ونلاحظ يا جماعة الخير أن النيسر كما ذكرنا قبل السمك على بعض، والسمك يشوف بعض ويستانس ويتقرب من الحضرة، لأن يشوف جماعته كلهم هني في القرقور فيجلس يطمن يعني. وقلنا يا جماعة الخير الأوليين كانوا يحطون سمك بعد ما يصيدون ويشلون السمك اللي في القرقور، يحطون سبير أو رامي أو ربيطة أو تسراه كما قالوا الربع والشباب اللي يدعمونا دائما بالمعلومات الموجودة في بلادهم. هذه الأسماك اللي تنحط في القرقور تزقر الأسماك الثانية، أنا أقصد القرقور التقليدي. وأيضا نحن عندنا هني في صوب الحضور يطمن السمك لأنه يجي من بعيد يا جماعة الخير ويوصل إلى السيف عشان يرعى، فيحصل أمان ويحصل مكان في ربعهم كلهم هني. شوفون يا جماعة، فتحصلهن من كثرة السمك يا جماعة، واللوها يد طبعا عشان تزعج السمك وتمغص المكان وتطفر السمك. شوفون يا جماعة، ما تخوز لين ما تطفر السمك. زين انت اصبري لين المغرب، هذا السمك كله بيدخل في الحضرة. من يستوي المغرب يا جماعة هذا السمك يروح على السيف يضرب في الصداق ويرجع الى الحضرة وينصاد، لان هذا الله ساق لك الرزق، يسوقه الله سبحانه وتعالى، يسوقه يعني يجيب لك اياه ويسخر لك وتستفيد الناس منه. قالوا الربع يا جماعة يشلون من هذا الخير، والحمد لله رب العالمين. طراد كان ما يطبع طبعا بنخف عن العمال بيون عندي انا هني، وبنكمل مسيرتنا، وهم بيتمون واحد نفر او شخص واحد بيروح يوديه من وقت الشمس. اليوم الحمد لله ماشي ضباب، الشمس طلعت وردت غطت. هو انا اليوم يا جماعة العريض يشل الضباب، جاينا من صوب الغرب الى غرب جنوبي. الحمد لله براد، ما في قمامة مثل امس جتنا صكة ورطوبة وما بموسمها، لكن يصير بعض الأحيان يا جماعة أشياء غير معتادة تصير، مثل ما جانا مطر قبل فترة. هذا تشوفونه قدامكم يا جماعة، حد يسميه حرف، حد يسميه طوار أو زين يسمونه الأولين طوار، اللي هو يجيك رق من هناك وفجأة يجيك مهيف البحر، هيف يعني غزر مرة واحدة. وهذا يسوي مثل شو اسمه، شوفوا السمك تحت يمكن ما يبين، اقول لك يسوي سمك ويسوي مثل الكهوف ويسوي يعني مثل اليسره. زين يسمونه طوار يعني، ما يندرى يا جماعه طراد يطبع ولا يوصل. تريشه في البحر يا جماعه. يلا شل يا البرق الخاطف والرعد القاصف. يا الله يا الخير، يا الله يا الخير.
ما شاء الله دلخ القرقور، دلخ سواله دلخه ما شاء الله. يلا فوق فوق شلوه. يا الله يعين. بس البانوش يقاوي ولا ما يقاوي؟ اخر قرقور هني، اخر قرقور نشله هني، لكن اخر قرقور نشله. يلا فوق يلا شل عمرك شل عمرك. طبعا بنخف عنه يا جماعه البحار، اذا خفوا عن البانوس كنا خفينا 300 كيلو او ازيد. بخلي نفر واحد فيه اللي يصير يوصله قبل، وبعدين بنكمل اذا في شيء زياده داخل ان شاء الله بنصيده بعد. طبعا يا الربع انا اقول او دائما اقول يا جماعه الخير، هذه النيسره جارحه، سمكه جارحه، يعني ما تاكل اعشاب مثل صافيه وتاكل طحالب، لا، السمكه موته وحياتها على الاشياء اللي تتحرك قدامها من ربيان، من غشريات، طرخويات، كل حاجه، يرقات السمك. وتزيد اكثر شيء في ايام السمك يوم يتوح الحبل، يوم يتوح الحبل تستوي يرقات عيال الاسماك، سواء كان البقابط ولا الشعم ولا البدح. هاي السيف تحصل وايد مرعى، وايد تحصل رعي. واذا واحد يصدق كلامي يشوف معدته ما تاكل اعشاب. بعض الاسماك تحصل خضر بطنها كله بطحالب واعشاب، هذه لا، يا تحصل فيها نربيان يا تحصل فيها سمك صغار. لذلك يا اخوه هذه النيسره لو ما حد يصيدها زين بتستوي آفة السواحل، بتمشط تمشيط كامل كل هذا كل السواحل، مثل ما يصير الحين في اللوح مهدودات هد على السمك، ايضا بيستوي في السمك او في النيسر هذا الشيء. الحين بيجي واحد لا انت تدافع عن النيسر، شو ادافع عن النيسر؟ النيسر من كثره يا جماعه الخير تحصله في كل مكان، كل مكان. وقلت انا يا جماعه الخير سمكه جارحه، واكبرها طبعا المضريس، واصغرها النيسره هاي اللي تشوفونها قدامكم. والمضريس جارحه يعني، وتاكل نهاشه، سمكه نهاشه يقولون تنهش. في جين هناك عندك؟ جين عارف جين؟ هذا اللي ما يعرفون جين لان ما لحقوا على القديم. كم حبه؟ هاي جينه واحده بعد. واحد بس؟ ايه خلاص هاتوها الجينه هاي محترمه عندي الجينه. روح ادعاس اخر ماشي العمره يا جماعه. ايه لو راعي عنده، ايش العمره لو راعي عنده. بنبدا يا جماعه الخير فقره الدفارات، تعريف عن الاسماك الموجوده في الحضره في نيسر. طبعا النيسر هي السمكه الان اللي منتشره اكثر شيء على السواحل، سواء السواحل الغربيه لابو ظبي او الشرقيه او السواحل اللي هي عندنا في ظهر ابو ظبي وفي الجزر المحيطه بابو ظبي. طبعا يا جماعه الخير سمكه العيفه كم من حبه موجودات في الحضره، ما مستهدفين ان احنا نخف النيسر شويه يا جماعه الخير، لان اذا خليناه يوم يومين ثلاثه بيهزل. يوم بيجون ياخذون الناس يقولون سعيد نيسرك هزيل ما ينفع. لذلك يا اخوان احنا يا نخفه ونشله يا نبطل عنه اذا غلبنا. بداوا يشلون يا جماعه الخير ما شاء الله يا الخير. عيست يا جماعه، اول واقف الحين يلست ما في، عيست جديد لو زار جديد يا جماعه. هذا بس من فوق حمايه عن النخيص. البس بنطلون، البس مرموده، ابوي مال بناطلين نحن ابوي مستوينا ويا هذا، مستوينا ويا الكنادير المحوحوه هاي مال شو اسمه مال البحر. يوم يشوفونك اكثر يشترون عندك، يقولون هذا فقير ما عنده شيء مول. هاي صارت هاي يا جماعه، يوم يجونك هذيل باليخوت ويشوفون حالتك ما يدرونك انك انت عندك خير وهذا. لا وحد يعطيك زكاه بعد، عطوه زكاه حليله فقير هذا طالب كندورته. يوم يعطوني زكاه اعطيها حد غير، ما اقول له ما ابغاها، لكن ما يجوز، لازم تعطيها حد غير يا جماعه. خاصه اللي عنده نصاب لازم يعطي، ما ياخذها الزكاه. بس ما يرد الريال يقول لا انت ما تدري بين عندي فلوس، لا خذهن
وعطهم المستحق، كأنك وصلت إلى المستحقيها اللي هم يشملهم شو اسمه، يشملهم مصارف الزكاة وين تصرف يعني. ما يهنيني يا إيسا طالعهم يا جماعة مسمت وما ساعدهم لأنهم عندهم نقص، ربيعهم راح عنهم. بيشل هذا أول، يلا شلوا هاي أول، شلوا هاي البكسة، يلا شلوا خلي يخف عليهم شوي، يلا شلوا نفس اللي يتكرر المشهد. يلا يمكن يستوي شيء، حركة معينة ولا شيء، ما نقدر نفوت شيء يا جماعة. بس خله شلوا هذاك الحين، شلوا هذاك. هاي ظني من زمان فيها الحضرة العيفة، ما دخل شيء عليهن غير. شل هذا نغار، شل نغار، ولا خلي ما طلع مداد، ما في مداد شله. المداد هو الحبر ماله يسمونه مداد الاولين. يلا عاد يلا نقفضه ما شي وقت. يلا خلنا نبند بس. بنفتك الحين بنشل، يبقى علينا كم قرقور. شلوه يا خير الله يا خير الله. ذا الجيش الاصفر يا جماعه، هذا اللي نسميه ربيب نحن، هذا الحجم زين وشوي اكبر بعد لين قرب اقل عن الذراع شوي، نسميها ربيب يا جماعه، ربيب. ويسمونها بعض الربع بعد يوم تكبر وايد يسمونها قفداره، وبشكل عام يسمونها الزريدي، سمكة الزريدي اللي هي الجيش الصفراء. ما زلنا نشل يا جماعه، ما نريد نكرر المشاهد. الخير وايد ما ينشل القراقير ما شاء الله، تقول الدعون غاديات. هذا تشبيه بليغ يا جماعه، قال غدا الغزل مثل الدعن، والدعن معروف شو هو، اللي هو السور اللي يسوونه من السعف النخيل او مظله يسوونه منه، دعن يسمونه. ما ينشل لان الدعن ثقيل يا جماعه، خصوصا يوم يكون كميته طويل، يوم يكون يعني وايد. شوي في الصدر مكان يا جماعه، نبغى نعبي هذا الفراغ هناك. يا خير الله ما ينشل يا جماعه، ما شاء الله ما شاء الله سنه. ما شاء الله. يلا ابوي شلوا هذا قرقور قبل الاخير يا جماعه ما شاء الله. اخر قرقور يا جماعه الخير، خلصنا ان شاء الله. الحين بنتوكل على الله. يلا شلوه ما ينشل. بطل حبل هذا مال الشطان هذا يودهم. يلا الحين طالع ناصر عادي لين يشله. ايوه الحين شلوه، يلا شلوه بس. الحمد لله والشكر. يحتوي هذا الفيديو يا جماعة تقرير كامل عن سمكة الغزالة اللي سميناها ملكة جمال السمك. شقيناها وحصلنا فيها حبل، طبعا هاي المحلية مال ابو ظبي، وتغديناها اليوم الاول جزاء منها والحبل، واليوم الثاني يا جماعة اكلنا البطن. هذا المحتوى يا جماعة الخير عن سمكتنا اليوم يا جماعة الغزالة، لكن من وين مصيودة؟ غزالة مال ابو ظبي يا جماعة. شوفوها، شوفوا لونها كيف، وشوفوا عرضها وسمنها. هذه مصيودة من صوب السلع يا جماعة الخير، عشان تعرفون يوم انا قلت لكم من زمان ان احنا صايدين الغزالة في تقريبا في السبعينات في ظهر ابو ظبي، وموجودة يا جماعة لكنها قليلة. 20 حبة ين سوق، 22 حبة يا جماعة مصيودات، لكن ما نعرف هل مصيودات بخيط ولا شيء ثاني، ما ندري يا جماعة، لكنهن مصيودات. صادوهن وباعوا الحبة ب100 درهم صراحة يا بلاش على المزاد.
ليش باعوهن رخاص؟ لان يا جماعة الخير ما يعرفونها كثير من الناس. وهذه يا جماعة سمينة وايد، يعني لان تعرفون اللي يدخل الخليج، الاسماك اللي تدخل الخليج او تعيش في الخليج اكثر ألذ واكثر سمينة. طبعا هاي بنقسمها بنقصها، وهالايام اعتقد يا جماعة اعتقد ان جاية تتكاثر هاي المجموعة وانصادت، وتعتبر من اندر الاسماك الموجودة في الخليج، لكنها موجودة في الساحل الشرقي وبتجي بكميات وتكون لونها غير شوية. خلنا نقصها ونشوف شو فيها. طبعا معانا اليوم تذكرونا الضريف، اسمك الكامل؟ فاضل محمد ضريف الشامسي. فاضل محمد ضريف الشامسي. تذكرون يا جماعة عضو من اعضاء الميلس، اليوم جاينا مر علينا وحظه ان نصورنا الغزالة في هذا التقرير للتوثيق. وايضا معانا محمد سعيد بن يبر السويدي، ويباله قطعة منها، صح ولا؟ يباله قطعة. والظريف عاطينك نيسر، بس بنعطيك صوب الورش من هناك، صوب الذيل هناك بنعطيك يا جماعة. قطعناها بنقسمها الحين، لكن مثل ما ذكرت لكم ان شال الحبل وبتتكاثر هالايام. شوفوا يا جماعة، شوفوا حبلها مكبرة ما شاء الله. يو اسمي هاي المجموعة اللي صادوها كانت متجمعة حق التكاثر. يلا البحر عود ان شاء الله في غيرهن بعد وبيتكاثرن. حبلهن يشبه يا جماعة حبل الاسماك التونة، لونه شوية يميل الى الغامج مش الاصفر. زين، الكبد زينة كبيرة. هذا صفتها يا جماعة الخير، منوع، شيء طوال وشيء دائري على حسب موقعه في الجملة في السمكة. الآن بنشيل الحبل عشان نسويه بروح الحبل. طبعا هذا ما ينكل كله يا جماعة، لازم نقسمه. هذا الفواد. شو الفرق بين القلب والفواد؟ ها الظريف؟ القلب انسان والفواد؟ الفؤاد مال السمسم. لا انا اقول القلب. القلب مال السمسم. القلب مال السمسم في كل الكائنات، كل الكائنات حيوانات، لكن الفواد في الانسان بس. قال فلان حي في الفواد، يعني انه ذكي وراع، يعني يفكر. صح. لان الفواد بعد ترى يعطيك اشارات غير عن الحيوان. الحيوان يقول قلب. هو اللي يعطيك. طبعا هذه من نصيب الظريف. شوف الشحم اللي فيها في البطن، ما يستوي شحم يا جماعة في مثل هاي الاسماك، يستوي بين اللحم. هذا تشوفون الابيض، وهاي بتكون لذيذة جدا. طبعا احنا عاطينه نيسر لكن اضافة هاي لك. زين، تسلم. قسمها قسمين. تسلم. هذا يوم وهذا يوم. انا اقول حيوان حقك انت. لا ما توزع. حق الحرمة انا بعطيه اياه اكيد. والله العظيم. خلاص سوى كل عيال اليوم. يلا. طبعا يا جماعة الخير قطعناها، كل حد بياخذ شيء. محمد سعيد طلب هاي الاكبر وحدة، انا باخذ البطينة اللي هي المرقة. هاي اهم شيء يا جماعة. محمد سعيد خذ هاي مال 6 انفار. كفو. تستاهل محمد سعيد، تستاهل. محمد سعيد يا جماعة مداوم هني ما يخوز، اي شيء نباه ما يقصر. وهذه مشان المساعد مالنا. يلا ابوي بطل يلا عاد سرعة. ايها حتى الاكياس ما بطايعات تبطلن. هذا شو بيسوي؟ صالونه ولا مكبوس؟ بيسوي صالونه. يلا مشكور. هذا عاد الراس روحه كم يسوى؟ زين شوي هذا بس شوي بس. انت شو عبد الرحمن انت كله تبى شوي. انا امسك بس ايوه امسك. هاي يديك نظيفه؟ ايه بس كافيه. يا الله يا يديك ويا صدق يوم سموك مسمار. بس اي والله انك مسمار. هذا بس. حط هذا حق بكره ورا بكره. وين اسمع. بسم الله يا جماعة الخير. بنبدأ غدانا مع القطع اللي حطيناها مع الحبول يا جماعة. اليوم قطعة وباكر ان شاء الله البطن. خلونا ناخذ ان شاء الله نسوي تجربة عليها. طبعا يا جماعة الخير الحبل، خلينا ناخذ لنا قطعة من الحبل عشان نطعم او نتذوق. يا الحبل اسميه حبل يا جماعة، اسميه فيها حبل ترى تسوي. خلينا نشوف بالتجربة يا جماعة. طبعا طعم المحلية هذه
الغزالة المحلية طبعا طعمها بيكون أفضل، لأن معروف أسماك الخليج يا جماعة تتميز بالطعم الأفضل. اسمي لذيذ يا جماعة، حبلها وايد لذيذ وكبير. طبعا لا تاكلون الحبل كله يا جماعة، ترى الحبل إذا تاكله كله لأن الحبل مركز وقاعد يغث. الحين بنشوف لحمته. شوفوا يا جماعة محلاته، تحس انها سمينة وايد سمينة زينة. لذيذة جدا يا جماعة. ما اريد اقول ألذ عن اللي تينا مستوردة او تينا من مكانات بعيدة، ولا اقول والله مال ابو ظبي احسن، لكن الواقع يا جماعة، الواقع روحه يتكلم. وان شاء الله موعدنا باكر مع البطن، بنشوف البطن بعد بيكون احسن. نقول بسم الله. خلنا ناخذ الجزء الفوقي او التحتي كل واحد. هذا البطن يا جماعة، والبطن انا تكلمت عنه من بداية فتح الحساب. بطن السمك او بطن السمكة، خاصة السمكة اللي هي الاسماك السطحية اكثر، مثل الليدرة ومثل الغزالة مثل السكل. خلى هذا هني بعدين بناكله. خلينا ناخذ الجزء هذا هو يا جماعة. نشيل اليلفة هاي اللي صورناها وهي طرية، وقلنا فيها بعض الطفيليات او شيء. هذا اللحم يا سلام، اسميه لذيذة يا الربع. وهذا طبعا العظام الغفر الصدري، بس عشان نراويكم الغزالة المحلية اللي مال الرق او مال البحر الضحل. شوفوا يا جماعة، شوفوا طعمها يا سلام، احلى عن امس. امس كليت الحبل يا جماعة ثقيل شوية، يوم نشيت العصر يلا نشيت ثقيل وايد، كلته زيت منه. لا تكثرون وايد من الحبول يا جماعة، مركز وايد والحمد لله رب العالمين. بس هذا المشهد اللي حصلنا عليه اول ما انصادت سمكة الغزالة، كمية هاي اللي قدامكم في المناطق الغربية من ابو ظبي. اليوم عاد خفيف يبنى هذا العودة ما شاء الله، الحمد لله. قدام البيت هذا الهامور اللي دائما موجود قدام البيت، بس حبه